ليطا دو سوليجيسيون هو troisième état de synthèse اللي كتعطى ليطا في لا فان داني، فهو الزامي على لي زونتربريز اللي عندهم اكثر من 7.5 مليون ديال الدرهم، واللي كيتمثل في واحد الطابلو اللي كيعطينا واحد ليماج بلو كلير على الريزولطا ديال لونتربريز. فالهدف من هذا الطابلو هو نعرفوا نقاط القوه ونقاط الضعف ديال لونتربريز، وعاوتاني باش نقدروا نقارنوا ما بين لي زونتربريز ما بيناتهم، اولا نقدروا نقارنوا ما بين لي زيكزيرسيس اللي دازوا في هذيك لونتربريز وما بين ليكزيرسيس اللي فيها هي دابا. فهاد ليطا دو سولجيسيون كينقسم على جوج اقسام. فكاين طابلو دو فورماسيون دي ريزولطا اللي كيعطينا على شكل شلال، يعني من الفوق حتى لتحت جميع المراحل اللي دزنا منهم باش خرجنا الريزولطا. عاوتاني عندنا الطابلو دو كالكول ديال لوطو فينانسمون، فباش نحسبوا لوطو فينانسمون فكندوزو من الكاف، يعني الكاباسيتي دوطو فينانسمون، كنحسبوها بدو ميثود. عندنا ميثود اديتيف والميثود سوستراكتيف اللي غادي نشوفوهم من بعد عندنا في هذا الكور. طابلو دو فورماسيون ديالنا كيكون على هذا الشكل. فاول حاجه عندنا هي الفونت دو مارشانديز، كنقسمو من لاشار فوندي دو مارشانديز، فكيعطينا المارج بريت سور فونت اون ليطا. فهاد المارج بريت كيخص لي زونتربريز كوميرسيال، فهو كيحدد لينا الكفاءه ديال هذيك لونتربريز في الكوميرس، يعني القدره ديالها على انها تخلق واحد الفارق ما بين الثمن بشحال شرات هذيك لونتربريز والثمن بشحال كتبيع. هنا كيعطينا هذا هو المارج بريت سور فونت اون ليطا، اللي نقدروا نقولوا عاوتاني هو الربح اللي كتجينيري لونتربريز على هذيك المارشانديز اللي كتبيعها كيف ما شراتها، بلا ما تسيبيغ واحد ترانسفورماسيون، كيف ما كتشري السلعه كتبيعها، وهذاك الفارق كيتسمى المارج بروت. كناخذوا ديك المارج بريت وكنزيدوا عليها البرودكسيون دو ليكزيرسيس. فهاد البرودكسيون دو ليكزيرسيس اللي فيها الفونت دو بيان اي سيرفيس برودوي، فيها الفارياسيون دو ستوك دو برودوي سواء كان بوزيتيف او لا نيجاتيف، وفيها لي موبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور ال ميم، يعني دوك لي زيموبيليزاسيون اللي كتصاوبهم لونتربريز اللي هي النيت، اللي كيتسمى عاوتاني ليفريزون ا سوا ميم. كنقصوا منهم الكونسوماسيون ديال ليكزيرسيس. فهاد الكونسوماسيون كتكون عندنا هي لاشا كونسومي دو ماتيري فورنيتور، وكتكون عندنا اوتر شارج اكسترن اللي كتعطينا الفالور اجوتي. من خلال هذا المؤشر ديال الفالور اجوتي فكيمكن لينا نعرفوا لا طاي ديال لونتربريز او لا التو دو كرواسونس او المساهمه ديالها في البي اي بي. كنزيدوا عليه الفالور البال، كناخذوا الفالور اجوتي وكنزيدوا عليه السيفونسيون d'investissement، كنقصوا منها لامبو اي تاكس وكنقصوا الشارج دو بيرسونيل باش تعطينا لو بي او. فهاد لو بي او نقدروا نقولوا هو اول مؤشر ديال الرونطابيليتي ديال لونتربريز، حيت ان باش تطلع هاد لو بي او فكتشري الماتيير بروميير بواحد الثمن اللي قليل بزاف، تحاول تنزلو ما امكن، وتبيع لي برودوي فيني ديالها بواحد الثمن اللي طالع بزاف باش لو بي او ديالها يكون كبير. فهاد لو بي او هو واحد الانديكاتور اللي بيه باش كنقارنوا لي زونتربريز ما بيناتهم، حيت ان فهاد الانديكاتور هذا ما داخلش لينا لا بوليتيك ديال الفينانسمون او لا البوليتيك ديال الانفستيسمون، وهو اول نتيجه اللي عندها واحد السينيفيكاسيون على الرونطابيليتي ديال لونتربريز. من بعد كنزيدو لي زوتر برودوي ديكسبلواتاسيون، كنزيدو الريبريز ديكسبلواتاسيون، وكنقصو لي زوتر شارج ديكسبلواتاسيون هومو دوطاسيون ديكسبلواتاسيون باش تعطينا الريزولطا ديكسبلواتاسيون. هذه هي اول ريزولطا اللي بها كنتاكدوا واش الطابلو ديالنا غادي صحيح ولا لا. فهنا في المعطيات اللي كيعطونا في السي بي سي فكيكونوا ديجا عاطينا الريزولطا ديكسبلواتاسيون، فبها كنفيريفيو. فإلا كان عندنا بحال هاد الريزولطا ديكسبلواتاسيون اللي خرجت لينا هنا بحالها بحال اللي كاينه في السي بي سي فرحنا غاديين مزيان. هاد الريزولطا ديكسبلواتاسيون كنزيدو عليها الريزولطا فينانسيي وكتعطينا الريزولطا كورون. هاد الريزولطا فينانسيي منين كنخرجوها الا ما كانتش معطيانا، فاي ريزولطا كتساوي لنا البرودوي موان شارج. فهنا عندنا الريزولطا فينانسيي فكتساوي لنا البرودوي فينانسيي موان شارج فينانسيي، غادا تعطينا الريزولطا كورون. غادي نزيدو عليها لي ريزولطا نون كورون. كيف ما قلنا الريزولطا نون كورون باش نخرجوها فهي البرودوي نون كورون، كنحيدو منهم لي شارج نون كورون كتعطينا الريزولطا افون امبو. هاد الريزولطا افون امبو كنقصو منها لي زامبو سيغ لو ريزولطا اللي كيكونوا ديجا معطيينا، وكتعطينا الريزولطا نت. هاد الريزولطا نت حتى هي باش نتاكدوا فكتكون عندنا بحالها بحال اللي كاينه في السي بي سي. فاش كنخرجوا الريزولطا نت فكنكونوا ساريين الطابلو ديال فورماسيون دي ريزولطا اللي هو النص الاول ديال ليطا دو سولجيسيون. من بعد كندوزو نحدو لا كاف بلي دو ميثود اديتيف والميثود سوستراكتيف. الكالكول ديال لا كاف وديال لوطو فينانسمون، فعندنا الكاف هما المصادر ديال الفينانسمون اللي ديجاجي بار لونتربريز قبل من لافيكتاسيون ديال لي ريزولطا، يعني المجموع ديال المصادر اللي ديجاجي بار لونتربريز ال ميم، يعني سوتو فينانسي بالفلوس ديالها كتفينانسي راسها وكتغامبورسي لي ديت بلا ما تغوكور لي زابورتور دو كابيتو او لي سوسيتي دو فينانسمون او لا بالفلوس ديالها كتفينانسي راسها. سوتو فينانسي كاباسيتي
دوتو فينانسمون. اون جينيرال واحد البارتي من هاد الكاباسيتي دوتو فينانسمون كتمشي للديستريبيسيون، يعني كتمشي سو فورم دي بينيفيس دي ديفيدوند، كتمشي لي زابورتور دو كابيتال اللي كانوا الاولين. ففاش كنحيدو لي ديفيدوند من هاد الكاباسيتي دوتو فينانسمون فكتعطينا لوتو فينانسمون على هاد الشكل هذا. فعندنا لوتو فينانسمون كتساوي الكاباسيتي دوتو فينانسمون نحيدو منها ديستريبيي دي بينيفيس يعني لي ديفيدوند. فكيف ما قلنا في الديترميناسيون ديال الكاف وديال لوتو فينانسمون كاينين دوج ديال الميثود. فكاين الميثود اديتيف والميثود سوستراكتيف. فغادي نبداو بالميثود اديتيف، هي اللي كاينه عندنا في البلان كونطابل في الاخر ديال البلان كونطابل. فكنبداو من الريزولطانات، كنحطوا الريزولطانات هي الاولى، وكنزيدوا عليها لي دوطاسيون او زامورتيسمون اي بروفيزيون ديال ليكسبلواتاسيون وديال دوطاسيون فينانسيير وديال دوطاسيون نون كورون. كنزيدوا عليهم الفالور نيت امورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون سي دي، وكنقصوا منهم الريبريز سير امورتيسمون اي بروفيزيون ديال ليكسبلواتاسيون وفينانسيير و نون كورون. يعني كنقصوا منهم الريبريز ديكسبلواتاسيون، ريبريز فينانسيير، ريبريز نون كورون، وكنعاودوا نقصوا منهم البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. فاش كنديروا الريزولطانات وكنزيدوا الدوطاسيون وكنزيدوا عليها الفي ان ا وكنقصوا الريبريز وكنقصوا البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فكيعطينا الكاف. كيف ما قلنا الكاف كنقصوا منه لي ديفيدوند فكيعطينا لوطو فينانسمون. فهذه هي الديترميناسيون ديال لا كاف افيك لا ميثود اديتيف. دابا غادي ندوزو لا ميثود سوستراكتيف اللي عندنا على هذا الشكل هذا. فاول حاجه كنبداو بها هي لو بي او. فكناخذوا لو بي او وكنزيدوا عليه لو ريبريز ديكسبلواتاسيون. الريبريز ديكسبلواتاسيون اللي عنده علاقه مع لي زيليمون سيركولون، يعني لي زيليمون ا كور دوري ولا ترانسفير دو شارج. كناخذوا الريبريز ديكسبلواتاسيون وكنقصوا منه الدوطاسيون ديكسبلواتاسيون اللي حتى هو عنده علاقه بلي زيليمون سيركولون. كناخذوا غير لي زيليمون سيركولون يعني ا كور دوري، وكنزيدوا لي زوتر برودوي ديكسبلواتاسيون وكنقصوا اوتر شارج ديكسبلواتاسيون وكنزيدوا البرودوي فينانسيي. هاد لي برودوي فينانسيي كنقصوا منهم لي ريبريز سير امورتيسمون ولي بروفيزيون دي زيليمون دورابل، يعني لي بروفيزيون ديال لي زيليمون اللي اكثر من عام كنقصوهم، ولي ريبريز ديال لامورتيسمون حتى هما كنقصوهم من البرودوي فينانسيي. عاد كنزيدو كنقصوا لي شارج فينانسيي. هاد لي شارج فينانسيي حتى هما ما داخلينش فيهم لي دوطاسيون ديال لامورتيسمون وما داخلينش فيهم لي بروفيزيون ديال لي زيليمون اللي اكثر من عام. كنزيدو عاوتاني البرودوي نون كورون اللي كاد البرودوي نون كورون كنقصوا منه لي ريبريز سير امورتيسمون و بروفيزيون دي زيليمون دورابل، وكنقصوا منه البرودوي سيسيون دي زيموبيليزاسيون اللي خدمنا به في الاول في الميثود اديتيف. كنعاود نقصوا عاوتاني لي شارج نون كورون. هاد لي شارج نون كورون عاوتاني كنحيدو منهم لامورتيسمون اي بروفيزيون ديال لي زيليمون دورابل، وكنحيدو منهم الفالور نيت امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي اللي ديجا خدمنا به حتى هو في الميثود اديتيف، وكنقصوا منه لامبور سور لو ريزولطا باش يعطينا الكاف. كنحيدو لي ديفيدوند من الكاف وكيعطينا لوطو فينانسمون. هذه هي الميثود باش كنكالكوليو الكاف ولوطو فينانسمون سو لا ميثود سوستراكتيف. فهنا نفس النتيجه كيعطيها لنا الميثود اديتيف والميثود سوستراكتيف. فغادي نعطيكم واحد الطريقه باش نفرقوا ما بين لي زيليمون دورابل اللي كنخدموا بهم في الميثود اديتيف ولي زيليمون سيركولون اللي كنخدموا بهم في الميثود سوستراكتيف باش تسهل علينا الخدمه. فغادي نخدموا بها في الدوزيام بارتي في لي زيكزارسيس اللي غادي نشوفوهم مباشره من بعد. فهنا عندنا الكاف سواء بالميثود اديتيف او بالميثود سوستراكتيف فخاصهم ضروري يخرجوا لينا بحال يعني لي دو ميثود كيعطونا نفس الريزولطا. Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go.